الديزاين باترنز هي حلول الناس قدموها لنا علشان نحل المشاكل الكومن في البيزنس، والمشاكل دي بتكون دايما ليها علاقة بطريقة بناء الاوبجكت او طريقة الهيكلة بتاعته وطريقة تعامله ما بينه وما بين الاوبجكتس التانية اخواته. الديزاين باترنز دي هي دايما بتحاول تطبق عليها السوليد برينسيبلز، يعني كل ديزاين باترن هتلاقيه بيتبع او بيفولو احد الطرق او احد السوليد برينسيبلز اللي معروفين للاوبجكت اورينتد بروجرام. الديزاين باترنز مهمتها ان هي تديك اوبجكت اورينتد بروجرامينج كود مظبوط ويكون بيتبع السوليد برينسيبلز دي، ويكون كمان مفيد ليك في الاكستنشن او في ان هو بيسهل لك انك تسكيل البروجكت بتاعك وتكبر بيه، وكمان بيوفر لك طريقه سهله لتعامل الاوبجكتس ما بينها وما بين بعض. الديزاين باترنز متقسمه لثلاثه كلاسز. اول حاجه هو الكرييشن ديزاين باترن، تاني حاجه الستراكشر ديزاين باترن، وتالت حاجه هو البيهيفير ديزاين باترن. تابعونا علشان هنتكلم عن كل نوع منهم بالتفصيل.